Hello, my dear friends, third preparatory students all over Egypt, and welcome to a new episode of the English educational programs. أهلا بكم أصدقائي طلبة وطالبات المرحلة الإعدادية، وأهلا بكم وحلقة جديدة من البرامج التعليمية. Today we are going to discuss and explain together chapter 2 of your story Black Beauty. النهاردة إن شاء الله هنناقش سوا أحداث القصة المقررة علينا اللي اسمها Black Beauty. Let's start. Why did Squire Jordan and his wife call the horse Black Beauty? يلا بينا نفتكر ليه سكواير جوردن وزوجته أطلقوا اسم Black Beauty على الحصان اللي جه جديد. الإجابة Squire Jordan and his wife called the horse Black Beauty because he was a perfect handsome horse. طبعا أطلقوا عليه الاسم ده لأن هو كان handsome، شكله جميل جدا وبلا غلطة. Number 2. Why didn't like people in the past? ليه جينجر ما كانتش بتحب الناس في الماضي؟ Ginger didn't like people in the past because they used to hit her and they were cruel to her. ما كانتش جينجر بتحب الناس لأن هم كانوا قاسيين عليها وكانوا بيضربوها. What was Beauty's opinion about Ginger? كان وجهة نظر Black Beauty إيه عن جينجر؟ كان رأيه فيها إيه؟ He thought that she was thoughtful. هو كان وجهة نظره إن هي ليها وجهة نظر برضو، ليها رؤية، ليها تفكير خاص بيها. How did Squire Jordan and John treat Ginger? يا ترى سكواير جوردن وجون عاملوا جينجر إزاي؟ They were kind to her. كانوا طيبين معاها طبعا عشان ينسوها أي أحداث سيئة حصلت لها في الماضي. What did Squire Jordan do with the man who worked for him when he hit the horse? طبعا فاكرين ان سكواير جوردن كان عنده حد شغال معاه وكان بيضرب الحصان. كان عمل ايه سكواير جوردن لما لقى الراجل ده بيعمل كده؟ and how did this change Ginger؟ وموقف سكواير جوردن ازاي غير جينجر؟ He cried. هو شخط فيه، زعق له and told him that he must understand. وقال له إن هو يجب أن يفهم that a horse is not a machine. إن الحصان مش مجرد آلة. Ginger decided not to kick or bite people anymore. وبالتالي قررت جينجر إن هي ما ترفصش الناس وما تعضهمش تاني خالص. Why did Mary Legs throw the boys off؟ يا ريت برضو نفتكر ليه ماري ليجز رمى الأولاد من على ظهره. Mary Legs threw the boys off because they hit him with the stick and to give them a lesson. هو رمى الأولاد من على ظهره لسببين، أول حاجة لأن هم ضربوا بعصاية، وتاني حاجة عشان يعلمهم درس. Where were Black Beauty, Squire Jordan and John going؟ يلا بقى نبدأ أحداث الفصل التاني سوا ونعرف فين بلاك بيوتي وسكواير جوردن وجون كانوا رايحين. They were on a long journey. كانوا في رحلة طويلة for the squire's business. علشان يعملوا الشغل بتاع السكواير. كان هو رايح شغله وهم كانوا معاه. Did Black Beauty like pulling the carriage? Why؟ يا ترى بلاك بيوتي كان مبسوط إن هو بيشد العربية وليه؟ Yes، كان مستمتع جدا because it was very light. كانت خفيفة جدا and easy to pull. وسهلة إن هي تتشد. How was the weather like that morning؟ يا ترى اليوم ده الصبح كان الجو شكله عامل ازاي؟ It was raining and windy. كانت الدنيا بتمطر وكان فيه هوا جامد. Many leaves were blowing across the road. وكانت الرياح شديدة وكان في ورق الشجر واقع على الطريق. How was the journey to the squire's business in that day؟ يا ترى الرحلة للشغل سكواير اليوم ده كانت عاملة ازاي؟ Why وليه؟ It was difficult because it was raining and windy. كانت رحلة صعبة جدا لأن الدنيا كانت بتمطر وكان في هواء. Many leaves were blowing across the road. وزي ما قلنا ورق الشجر كان بيقع على الطريق. ويا ريت نخلي بالنا زي الكويستشن دوت ما هو موجود في أسئلة بتبقى مركبة. لو بصينا على الكويستشن دوت عبارة عن سؤالين. أول سؤال how وتاني سؤال why. يلا بينا نشوف بقية الأسئلة. How were the fields? Why؟ هنا برضو سؤال مركب. الفيلدز الحقول كان شكلها عامل ازاي وليه؟ They were flooded. يعني كان فيها مية كتير جدا والمية زايدة عنها. Because the water of the river was really high. لأن المية بتاعة الريفر الأنهار كانت عالية. هنا كلمة flooded معناها
المية فايضة عنها، لأن كلمة flood أساسا معناها فيضان. ف they were flooded اللي موجودة عندنا هنا flooded ديت adjective صفة، ومعناها إن الفيلدز الحقول كانت المية زايدة عن الحد فيها. يلا بينا let's complete. When did they start their journey back home؟ يا ترى بدأوا الرحلة بتاعتهم للمنزل إمتى؟ Late in the afternoon بدأوها بعد الظهر متأخر شوية. How was the storm at that time؟ طب الوقت دوت العاصفة كانت عاملة ازاي؟ هديت يا ترى ولا كانت لسه جامدة؟ It was getting very strong كانت عمالة تقوى أكتر وأكتر as the wind was blowing through the big trees that they passed. لأن الرياح كانت بتضرب الأشجار الكبيرة اللي كانوا بيعدوا عليها في طريقهم. Why was the road closed؟ نعرف من السؤال ده إن الطريق كان مقفول، يا ترى ليه؟ A big tree suddenly fell across the road. كان في شجرة كبيرة وقعت على الطريق وقفلته بالعرض. Can they take the same road back home؟ يا ترى يقدروا ياخدوا نفس الطريق تاني للبيت؟ What did they decide to do؟ وقرروا يعملوا ايه؟ No, they can't. مش هينفع ياخدوا نفس الطريق تاني للبيت. John suggested going back home a different way. جون اقترح ان هم يرجعوا البيت بطريق مختلف تاني. How was the new road they took back home like؟ طب يا ترى الطريق التاني اللي خدوه للبيت ده كان شكله عامل ازاي؟ It was long and dark. كان طويل ومظلم. Did Black Beauty cross the bridge؟ Why؟ يا ترى Black Beauty قدر يعدي البريدج الكوبري اللي كان موجود في الطريق ده وليه؟ يا ترى انتوا تفتكروا ايه؟ No، لا طبعا. Black Beauty stopped. وقف Black Beauty because the bridge was unsafe. لأن هو لاحظ إن الكوبري ما كانش أمان. طيب how was the man from the other side of the bridge helpful؟ السؤال ده بيوضح لنا إن الناحية التانية من الكوبري كان في راجل، والراجل دوت كان helpful، كان مساعد جدا ليهم. يا ترى قال لهم إيه وكان helpful إزاي؟ يلا بينا let's see. He shouted to warn them. هو صاح علشان يحذرهم that the bridge was broken. إن الكوبري كان مكسر in the middle في المنتصف. If they continue لو كملوا they will fall into the river. هيقعوا في النهر. Why did Squire Jordan thank Black Beauty؟ ليه Squire Jordan شكر Black Beauty؟ Because Black Beauty felt the bridge was unsafe. لأن Black Beauty شعر إن الكوبري ما كانش أمان and so وبالتالي did not cross it ما عبروش. How did Black Beauty feel when they finally reached the gates of Birtwick Park؟ يا ترى بعد بقى ما عدوا الكوبري Black Beauty شعر بإيه بعد ما أخيرا وصلوا للبوابات بتاعة المنزل بتاعهم اللي اسمه Birtwick Park؟ Black Beauty was very happy. كان فرحان to be home اللي هو رجع البيت تاني and enjoyed the evening food واستمتع بوجبة الطعام بتاعته بالعشاء يعني because of being very tired وكان تعبان جدا فانبسط انه رجع البيت وبيتعشى. ودلوقتي our dear friends after we knew the incidents of part 1 let's see what had happened in part 2. ودلوقتي بعد ما شفنا أحداث الجزء الأولاني يلا بينا نشوف ايه اللي حصل في الجزء التاني. What did Squire Jordan and his wife decide to do a few weeks after the business journey؟ يا ترى سكوير جوردن وزوجته قرروا يعملوا ايه بعد عدة أسابيع من رحلة العمل ديت؟ طبعا أحب أفكركم إن التايتل بتاع الشابتر اسمه difficult journeys، اسمه رحلات صعبة. فاحنا في بارت 1 خدنا الرحلة الأولانية اللي هي كانت للبزنس بتاع سكوير جوردن. في بارت 2 هنعرف الرحلة التانية يا ترى كانت لفين وليه كانت هارد. Let's see. They decided to visit some friends. سكوير جوردن وزوجته قرروا بعد أسبوعين من رحلة البزنس اللي كان سكوير جوردن وجون وبلاك بيوتي قاموا بيها، قرروا إن هم يزوروا بعض الأصدقاء. Where did those friends live؟ طب يا ترى الأصدقاء دول كانوا عايشين فين؟ They lived about 60 kilometers from Squire Jordan's home. كانوا عايشين تقريبا على بعد 60 كيلو من بيت سكوير جوردن.
Which horses did the squire and his wife take؟ يا ترى السكواير وزوجته خدوا أنهي حصنة؟ طبعا أكيد هياخدوا بلاك بيوتي. They took Black Beauty and Ginger. قرروا ياخدوا التو هورسز اللي احنا عارفينهم بلاك بيوتي وجينجر. How far did Squire Jordan and his wife drive Black Beauty and Ginger on the first day؟ طالما عندنا كلمة first day يبقى واضح جدا ان الجيرني هتاخد اكتر من يوم. ففي اليوم الاول يا ترى Squire Jordan and his wife ساقوا Black Beauty لمدة او لفترة قد ايه؟ They drove them about 35 kilometers. ساقوا بيهم تقريبا أكتر من نص المسافة، لأن احنا قلنا المسافة 60 kilometers، ففي اليوم الأولاني هم قطعوا ما يقرب من 35 kilometers. Where did Squire Jordan and his wife spend the first night؟ طب يا ترى سكوير جوردن وزوجته قضوا الليلة الأولى فين؟ They spent it at an inn. قاموا بقضاء الليلة ديت at an inn. inn عبارة عن هوتيل، والهوتيل دوت صغير شوية وبيبقى فيه مطعم، ده بنسميه inn. question اللي بعد كده. What was done with Black Beauty and Ginger at their arrival at the inn؟ طيب يا ترى ايه اللي حصل مع بلاك بيوتي وجينجر أول ما وصلوا في الإن دوت؟ They were fed and brushed. الناس اللي في الإن قاموا بالاعتناء بيهم. They were fed أكلوهم and brushed وسرحوهم. What happened when Black Beauty and Ginger were ready to go to sleep؟ يا ترى إيه اللي حصل لما بلاك بيوتي وجينجر كانوا في طريقهم للنوم؟ إيه اللي جرى؟ Another horse arrived. كان في حد تاني وصل الإن دوت، والحد دوت وصل على حصان، فبالتالي الحصان دوت كان مع بقية الحصنة اللي هم بلاك بيوتي اند جينجر، والهورس دوت راح معاهم. What did the horse's young rider do while his horse was brushed؟ يا ترى السائق بتاع الحصان اللي جه الجديد دوت اللي جه على بلاك بيوتي وجينجر، الرايدر بتاعه صاحب الحصان او اللي كان سايقه عمل ايه أثناء ما كانوا بيحموا الهورس بتاعه؟ He smoked a cigarette. قام بتدخين سيجارة. How did Black Beauty feel after waking up؟ نام بلاك بيوتي وأول ما صحي كان بيشعر بحاجة، يا ترى كان بيشعر بإيه؟ Black Beauty felt uncomfortable. بلاك بيوتي حس بعدم الراحة. طبعا أنا هنا حابة أقول لكم نبص كده سوا على كلمة uncomfortable. uncomfortable ديت adjective. Black Beauty دي subject، felt ده verb، uncomfortable subject. السبجكت الادجكتيف دوت بيبدأ بأن. أي adjective بيبدأ بأن ده بيبقى معناها negative، وأي كلمة بيبقى فيها آخرها able دي بتبقى adjective. فلو مسكنا كلمة comfortable هنا يعني مستريح، uncomfortable يعني غير مستريح. فهنا لما نبص هنلاقي black beauty ده السبجكت، felt الفيرب الفعل بتاعنا، uncomfortable دي الصفة، والصفة هنا ليها معنى نيجاتيف معنى سلبي وهو حس بعدم الراحة. عشان لما تجيلنا adjective زي كده أي كلمة آخرها able نفهم إن هي صفة، صفة دي بتوصف السبجكت، ولو الصفة دي بتبدأ بأن أو in أو in أو this ده معناها الصفة دي نيجاتيف. يلا بينا نكمل الستوري. What did Black Beauty hear and see after waking up؟ يا ترى بلاك بيوتي سمع ايه وشاف ايه بعد ما قام من النوم؟ احب برضو ان احنا نبص سوا على السؤال دوت لان في بارت جرامر كده حابه اقوله لكم. after هنا ده يعتبر preposition يعني حرف جر. كل حروف الجر في الانجليش بيجي وراها الفيرب بياخد ing، ده بنسميه gerund. يعني before وafter وin وon وup وdown وat، كل الحروف ديت كل prepositions دي لما يجي وراها verb فالفيرب ده بيبقى waking up. يلا بينا نبص على الإجابة ونشوف after برضو جاي وراها ايه. Black Beauty heard Ginger coughing and saw that the air was filled with smoke. Black Beauty سمع جينجر بتكح and saw وشاف that the air was filled with smoke. إن الهواء كان مليان بالدخان. نبص برضو على الإجابة. تمام. Black Beauty heard سمع
طبعا عشان عندنا did heard بقت في الباست. ginger coughing. بعد verb hear اللي هي الافعال بتاعه الحواس بتاعتنا verb hear وverb see بنحط الverb اللي بعده على طول في ing. فهنا عندنا heard ginger coughing. السؤال اللي بعده why was ginger coughing؟ طب يا ترى ginger كانت بتكح ليه؟ Ginger was coughing because the air was filled with smoke. هي كانت بتكح علشان الهواء كان مليان بالسموك بالدخان. في كتير جدا بيسألوني امتى ال the THE بتبقى the وامتى بتبقى the، لان احنا ممكن اقول the horse أو the air. إمتى بقول the وإمتى بقول the؟ لو هنبص هنا هنلاقي كلمة air. طبعا أنتوا عارفين الفاولز اللي هي ال A وال E وال I وال O وال U. قبل الفاولز لما بحط the بتتنطق the، يعني أقول the air، the apple، the egg، the orange، the elephant. إنما لو هقول the هقول the horse، the clock، the board، the question. ويلا بينا نشوف the next question. Why was the air filled with smoke؟ طب يا ترى الهواء كان مليان بالدخان ليه؟ The air was filled with smoke because there was a fire. كان الهواء مليان بالدخان because علشان كان في حريقة. وهنا لازم نقول a fire لأن دي حريقة، لازم تاخد A. Who appeared in the fire؟ مين اللي ظهر في الحريقة ديت؟ What did he try to do؟ وحاول يعمل ايه؟ A man appeared with a lantern. في راجل ظهر والراجل ده كان معاه فانوس أو مصباح إضاءة and tried to take the horses outside. وكان بيحاول ياخد الحصنة برا. طيب يا ترى الراجل دوت how did that man make the horses feel؟ الراجل ده كان الاتيتيود، كان البيهيفير، السلوك بتاعه عامل ازاي خلى الهورسز يحسوا بايه؟ why وليه؟ He frightened them. هو خوفهم because he was worried لأن هو كان قلقان. بليز برضو نبص على الكويستشن هنا هنلاقي frightened دي verb. تمام. afraid ده adjective. احنا كلنا عارفين afraid لما اقول he was afraid هو كان خايف. انما frightened هنا ده الفيرب بيخوف، يبقى he frightened them هو خوفهم because he was worried لان هو كان قلقان. Did the horses want to leave before John arrived؟ طيب يا ترى الهورسز استجابت للراجل دوت وقررت تسيب المكان قبل وصول جون؟ نفهم السؤال إن جون وصل. Why was that strange؟ وليه اللي حصل ده حاجة غريبة؟ No, the horses didn't want to leave before John arrived. الحصنة ما كانوش حابين أبدا يمشوا قبل ما جون يوصل. طب ليه كان الموضوع ده غريب؟ It was strange because they knew they were in danger. لأن هم كانوا عارفين إن هم في خطر وفي حالة خطر، والراجل اللي جه دوت كان قلقان جدا وأزعجهم، فما كانوش عايزين يتحركوا، كانوا خايفين أحسن لما يتحركوا يبقى في خطر أكبر. By this we come to the end of the events of part 2. دلوقتي خلصنا الأحداث بتاعة البارت التاني. Now let's see part 3. يلا بينا نشوف الجزء الثالث and see how John rescued the horses. إزاي جون قام بإنقاذ الحصنة and how the people celebrated him. وإزاي الناس احتفلوا بيه. يلا بينا let's see. Who was able to save the horses؟ مين قدر ينقذ حياة الحصنة؟ John arrived and saved the horses. وصل جون وقدر إن هو ينقذ الحصنة. How did John speak to the horses؟ جون اتكلم مع الحصنة ازاي وقدر يديهم شعور بالأمان ويحركهم يخليهم يتحركوا من المكان دوت. He spoke softly and gently. اتكلم بطريقة soft بطريقة كويسة جدا من غير زعيق and gently وبطيبة. Were the horses still afraid when John arrived and why؟ يا ترى الحصنة كانوا لسه خايفين لما جون وصل وليه؟ No, they weren't. هم ما كانوش خايفين خالص because he spoke to them softly and gently. لا ما كانوش خايفين لأن هو كان بيتكلم معاهم بطريقة soft بطريقة كويسة جدا هادية and gently وبطريقة رقيقة كويسة، ما كانش بيشخط فيهم وما حسسهمش بالقلق.
How did Black Beauty feel when John spoke? Black Beauty حس بإيه أول ما جون بدأ يتكلم؟ What did Black Beauty do? وبلاك بيوتي عمل إيه؟ Black Beauty did not feel frightened ما كانش حاسس بالخوف and slowly followed him out of the building وبدأ يتتبعه بالراحة خارج المكان دوت المبنى and away from the fire وبعيدا عن النيران. What did Black Beauty do just after feeling safe? طب بعد ما بلاك بيوتي تتبع جون خارج البيلدينج المبنى وبعيدا عن النيران عمل ايه بعد ما حس بالامان؟ Black Beauty called out for the other horses to leave. Black Beauty نده على باقي الحصنة علشان يغادروا المكان البيلدينج ده. يبقى كده نفهم من الكويستشنز اللي فاتت دي ان اول ما جون جه قدر ان هو يكلم بلاك بيوتي بطريقه سوفت وبطريقه جنتل فبالتالي بلاك بيوتي حس بالامان. he was no longer frightened ما كانش خايف خالص and John was able to take him out of the building وجون كان قادر ان هو ياخده خارج المبنى. وبعد ما بلاك بيوتي got out of the building خرج من المبنى نادى على بقيه الحصنه he called out the rest of the horses in order to be safe from the fire علشان يكونوا في أمان من النيران دي. Let's complete. Who rescued Ginger? مين بقى اللي أنقذ جينجر؟ يا ترى جون ولا بلاك بيوتي؟ Black Beauty rescued Ginger. What happened to the building because of the fire? طب إيه اللي حصل بقى للمبنى بسبب النيران اللي قامت فيه ديت اللي نشبت فيه؟ It collapsed يعني انهار المبنى انهار. Who arrived after the building collapsed and why? يا ترى مين اللي وصل بعد ما المبنى انهار وليه؟ يا ريت نبص على الكويستشن دوت مرة تانية. بعد after احنا كنت لسه قايلين ان بعد after لما يجي verb بنحط الفيرب دوت في الجيرند ing. نبص على after هنا هنلاقي ان after the building collapsed بعد after ما عنديش الفيرب على طول. الفيرب اللي هو collapsed ما بين after وما بين collapsed عندي subject the building. السبجكت دوت الفيرب بتاعه بيبقى في الباست او في البريزنت ما ينفعش احطه في الجيرند. امتى يجي في الجيرند؟ لو after جت وراها collapse يبقى after collapsing. انما هنا طالما عندي the building يبقى الجمله بتتصرف عادي جدا. الفيرب عندي في الجملة كلها في الباست يبقى الفيرب في الباست يبقى after the building collapsed and why. ويا ترى مين اللي وصل وليه؟ Some firefighters arrived بعض رجال المطافي وصلوا to put out the fire علشان يطفئوا النيران. ويا ريت نبص على الإجابة عندي put out. put ده verb out احنا كنا لسه قايلين ان out دوت preposition حرف من حروف الجر. الفيرب مع البريبوزيشن بنسميهم في الانجليش phrasal verb زي get up listen to put out. هنا put out معناها يطفئ النيران ولازم out تتحط مع put. يلا بينا نشوف الكويستشن التاني. How long did it take the firemen to put out the fire? كم اتقضى من الوقت او كم لازم الرجال المطافي من الوقت علشان يطفئوا النيران؟ وممكن السؤال ده بيجي بطريقه تانية how long did the fire last؟ يا ترى الفاير استمرت قد ايه؟ نبص على اخر فيرب في السؤال اللي هو last هنا جايه بفيرب فعل ومعناها استمرت. خلوا بالكم ان في الانجليش الكلمه الواحده ممكن يبقى ليها اكتر من part of speech بتيجي في أكتر من مكان في الجملة. لما أقول لك the last one أو John arrived the last person أو John was the last to arrive معناها إن John كان آخر واحد يوصل. إنما how long did the fire last جاية هنا هنلاقي إن last هنا جاية verb في موقعها في الجملة verb فعل وهنا الفعل بمعناه استمرت. يعني ممكن أقول the episode lasts for 30 minutes الحلقة بتاعتنا بتستمر لمدة 30 دقيقة. فدايما لما نيجي نبص على الكلمة لازم نشوف موقعها في الجملة إيه. يا ترى noun اسم يا ترى verb زي هنا فعل يا ترى adjective يا ترى adverb and so on وهنقابل الحاجات دي كتير. Let's see the answer. It took them many hours.
رجال المطافي قعدوا ساعات كتير عقبال ما طفوا النيران، وممكن الإجابة نقول it lasted for many hours. الحريقة استمرت لساعات كتير. بصوا it subject، بعد السبجكت على طول بنحط verb، بنحط فعل، فهنا it lasted استمرت، lasted for لمدة many hours. نخلي بالنا من تركيب الجملة علشان المعنى يوصل صح. Why was everybody talking to John when they returned to the squires' houses؟ ليه كل واحد كان عايز يتكلم مع جون، وفعلا بيتكلم معاه لما رجعوا لبيت السكواير. Everybody admired John. كل الناس كانت عندها admired، أعجبوا بجون because he rescued أو saved the horses from fire، لأن هو أنقذ حياة الحصنة من النيران. يا إما نقول rescued أو saved، الاتنين زي بعض. By this, our dear friends, we come to the end of today's episode. I hope you have known that during a fire we have to be calm and treat people softly and gently. ودلوقتي من الدروس المستفادة من الشابتر دوت إن لما يبقى فيه نيران لازم دايما نتعامل بحرص وبsoftly وبطريقة بسيطة جدا وبطريقة لطيفة، وأعصابنا ما تتشدش من الفاير، من الحرائق، علشان نقدر ننقذ أرواح الناس. I hope that you liked the chapter and I hope that you benefited from the questions. Till I see you again, wishing you the best of luck. Thank you and goodbye.